صباح الخير، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اخباركم؟ اش كتعاودوا؟ كلشي بخير؟ مرحبا والف مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذه الاولى. ثاني حاجة خليو لي واحد like وخليو لي تعليق زوين ومرحبا بكم. ان شاء الله اليوم غادي نوجد طبيله ديال ال goûter ديال العراضه، وبطبيعة الحال ضروري ما غادي نشاركها معكم. كاينين شي حويجات شريتهم واجدين وشي حويجات غادي نوجدهم، ونحاول نقلب على الاسهل. يعني هذه طريقه نقولها لكم، تقدري ساعة ساعة ونص توجدي طبيله ديال ال goûter واجدة. اول حاجة خديت هادو déjà شاركتهم معكم، غادي غير نعمرهم واجدين crème pâtissière وال dessert، ما غنشارك معكم كلشي. خديت هاد الكيكات هادو حتى هما واجدين، راه غادي نزوقهم نشاركهم معكم. وما يمكنش ندوز شي عراضه بلا ما ندير شي حاجة بالورقة ديال الفيلو، حيت كتعجبني وكتجي زوينة وكتجي بنينه ومقرمله، كتجي زوينة صراحة. غادي ندير اساور ست برا. المهم هادو فين تشاركتهم معكم، غير اللي ما شافش الفيديو غادي نوريكم غير وحده كيفاش هكا كندير لها دغيا دغيا. الحلوة déjà شريتها، الكيكه خديت شي تخربيقات هما ما غنشاركهم معكم. المهم ما غنشارك معكم الطبيله، غنوريكم شنو غنوجد دغيا دغيا وهانتوما معايا. صافي، بالنسبة لورقه الفيلو اللي خدمت بها، خدمت بهادي كدير شي 20 كدا 20 درهم من مرجان باش خديتها. و هانتوما كتشوفوا كناخذها وكنرجع نغطيها في هذا الزيف هذا باش ما تنشفش معايا البنات، راه حساسة دغيا دغيا كتنشف. غادي نطلقها بحال هكا كاملة اولا تلقوها ورقة بورقه اللي بغيتو، نقسمها بحال هكا ونقسمها على 4. صافي، ناخذ واحد بواحد باش ما تنشفش ليا. وهذا نرجع نديرو بحال هكا، ديما هنا نزربو عليها، نرجع نديرو في البلاستيكه نغطيه ونخليه هنايا في جنب. غادي ناخذ دابا ورقة نرشها بحال هكا بشوية ديال الزيت، ما نديرش الزيت بزاف غير شوية، حيت مازال غادي ندير ليهم شوية ديال الزبدة ونطلقها بحال هكا. oups، نرشو بحال هكا غير بشوية ديال الزيت. نقرب التليفون باش يبان لكم مزيان. وغادي ناخذ جوج قلمات، انا اللي عندكم شي عود طويل خدموا به، ما عندكمش خذوا غير اقلام. انا خديت غير هادو ديال ولادي صافي. ونرولي بحال هكا، rouler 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 حتى الاخر. ملي كيبقى لي هاد الاخر هذا صافي كنكمشها بحال هكا. oups، ما كاش خاصني نحيدها، ماشي مشكلة. نكمش الثانية بحال هكا صافي، وكنقلبها بحال هكا. دايرة déjà شاركتها معاكم، كتجي بحال هكا. نعاود معاكم وحيده اخرى. شفتوا؟ نروليها بحال هكا، كنخلي شوية ونكمش هذه ونرجع نجيب هذه هنايا، نحيد الاقلام ونروليهم بحال هكا صافي. وكنستفهم في اللاطه، كندير ليهم واحد طريف ديال الزبدة وندخلها للفران تحمر. نبقى بنفس الطريقة تنكمل هادو كاملين ونرجعو نتلاقاو. البنات صافي دخلت اللاطه الفران وغادي نصوب هاد les verrines هادو. هانتوما هما خديتهم كاملين كاع دوك الكبيسات الصغار اللي عندي جبدتهم، وزدت خديت حتى ديال ماما. غادي ناخذ دابا المهم الطبقة التحتانيه، غادي نخلط ما بين صابلي، ما بين هذا ديال الزبدة كيكون بنين، ما بين ايو و اوريو، كديروا نتوما داكشي اللي عندكم. المهم هذا في الاول غندير هذا كامل طحنو. صافي البنات، ها هو بسكويت طحنتو هنايا، غنخليه هنايا دابا في الجنب. وخديت هنايا الكريمة، انا اللي خديت هذه ديال العبار، تقدروا تاخذوا نتوما ديال الباكيه، المهم داكشي اللي عندكم تقدروا تخدموا به. خديت انا هذه ديال العبار ودرتها في الفريغو باش تجمع ليا دغيا. غادي نزيد عليها جوج فانيات، هذه قشده طرية البنات، غنزيد عليها جوج فانيات وجوج معلقات ديال السكر. المعلقة الاولى، المعلقة الثانية صافي. وغادي نطحن كلشي في ال batteur، نطلع كلشي في ال batteur. صافي غادي نخليه هنايا وغادي نحلو غير واحد شوية من التحت. صافي بحال هكا. دابا غادي ناخذ هاد les verrines هادو ونبدا كنعمر فيهم. ندير شوية بحال هكا لتحت. صافي درت هكا الطبقة الاولى، الطبقة الثانية، وغادي نزيد دابا الطبقة الثالثة ديال البسكوي. ونزيد طبقه اخرى ديال الكريمة. هانتوما شوفوا كيفاش كيجي الشكل ديالهم زوين. ومن الفوق غادي نزوقهم غير هكذا بسكوي تزين. انا غادي نخالف من كل حاجة باش غادي نزوقها. غادي ندير عليهم هكا غير شوية ديال البسكوي. صافي. بالنسبة للشكل الثاني البنات، خديت هاد ال verrines هادو، درت البسكوي لتحت، من بعد خديت هكا قطعات ديال البنان وغادي نعمر الوسط بالكريمه. غادي نعمر عليهم بحال هكا بالكريمه. شوف كيجيو هكا بهذا الشكل هذا. صافي هادي زوقتهم بالبنان هكا من الفوق، وهادو خديت هاد البسكوي هذا وغادي نزوق فيه بحال هكا من الفوق. صافي. وهاد الكمية اللي بقات عندي ديال ال crème chantilly غادي نزيد ليها البنات poudre cacao باش يتبدل ليا اللون ديالها ونخلطها مزيان. البنات هنا غادي ندوز دابا لهاد الاخرين هادو. خديت هكا بسكوي وغادي نديرو كطبقه التحتانيه. اي بسكوي عندكم تقدروا تخدموا به. شفتوا نتوما غير واحد دار ليا زعما درت به طبقه واحدة. شفتوا صافي. وغادي ناخذ هاد الكريمة هادي. صافي. وغادي نزيد طبقه اخرى ديال البسكوي بحال هكا مهرمش. والطبقة الاخرى غادي نديرها كريمة، وناخذ اوريو وهو اللي غادي نزوق به من الفوق. ديما تنقول لكم انا التزيين كيبقى اختياري. هنا بالنسبة للشكل الاخر حتى هو يا البنات، خديت هذا البسكوي هذا الابيض وغادي ندير طبقه ديال البسكوي وطبقه ديال هاد الكريمة. صافي. خديت هذا البسكوي هذا، هنا غادي نخالف، انا راه عمرتهم نيت، راه كيديروا فيهم النص. انا اختي عيني كبيرة. نشوف بحال الطبقة كدير لكم بسكوي كيجيو هكا زوينين، وشي حاجة خفيفة لل goûter. صافي. ونزيدهم طبقه خفيفة. صافي. وكان نزيد هكايا دانيت ديال كراميل. ديروا دانيت داكشي اللي عندكم باش تخدموا به ديروه. من بعد غادي ناخذ ثلاث حبيبات هادو غادي نزوق بهم. ديروا نتوما داكشي اللي كنقول لكم اللي عندكم. انا مثلا غندير واحد هكا ديال الشكلاط. شفتوا، ونرش هاد الحبيبات هادو بحال هكا. دابا يا البنات غادي ندوزو للوصفه الثانية. غندوز نعمر هادو غادي نعمرهم crème pâtissière والحليب. المهم هنا مابقاش عندي اصلا، تقريبا واحد 2 معالق حتى 3. غادي نزيد معاهم 2 معالقات ديال السكر وغادي نزيد عليهم الحليب. صافي. وندير كلشي وفانيا، وندير كلشي فوق البوطه يتطبخ ليا. صافي. نديرو فوق البوطه. صافي البنات. وها الكريمة ديالتي دابا واجدة. صافي. وغادي نعمرهم هنايا، ما نعمرهمش حتى الفم، غنخلي البلاصة فين غادي ندير ال dessert. هنا خديت اي dessert عندكم خذوا. انا خديت البنان، التفاح، الكيوي والكاكي، رشيتهم هكذا بشوية ديال الحامض. صافي بسم الله، وغادي نبدا نزوق بهم. طريقه التزيين البنات راه عاديه، كل واحد يزوق كيف ما بغا. صافي كملتهم كاملين، درت لهم هكا dessert، وخديت هاد الحبيبات هكا غادي نرشم عليهم شوية من الفوق، وها هما والو كي جا. يا سلام، تراني حادقه. صافي البنات، هنا غادي ندوز دابا باش نصوب هذوك les madeleines. خديت هاد ال crème chantilly، هاد الباكيه هادي العاديه، ودرت هنا رابعه ديال الحليب وغادي نخويها هنايا. صافي ونطرب. صافي البنات طلعت الكريمة، ودابا غادي ندوز ناخذ هاد ال madeleines هادو، ما خديتهم واجدين. صافي نعمرها. شفتوا كيجيو بحال هكا زوينين. وتزين من الفوق راه كتزوقوا باش ما بغيتو. هنايا البنات تقريبا ساليت، صافي طلقنا الشعبي. غندوز دابا، بقى ليا هادشي غير تستف هاد الكيكات واجدين، ستفتهم هكا في الطبيصلات هادو درتهم هنايا. هاد les verrines غادي نشوف فاش غنديرهم. المهم انا غنستف كل حاجة دابا في الطبيصلات ونوريكم الشكل النهائي. صافي البنات، هانتوما بعد ما كطيب ليا، كطيباش كيف كنقولوا 100%، خليتها واحد شويه. غادي نرش عليها دابا، نسقيها هكا بالعسل صافي، وندخلها للفران. شوف، نسقيها هكذا بالعسل، ندخلها تحمر واحد شوية من الفوق صافي، وها هي واجدة. صافي البنات، وها هي بعد ما طابت ليا. دابا كناخذ هنايا شوية ديال الكاوكاو مهرمش. صراحة كنت بغيت ندير هذا الكاوكاو وندير فيه ال pistache، ولا الا جبتو باش نديرو باش نهرس ليها اللون، ساعة ما بقاش عندي الوقت صافي. وغادي نهزهم نحطهم هنايا، وها هي واجدة. وصافي البنات، غتكون هذه هي الطبيله ديال ال goûter. المهم قولوا لي كي جاتكم الطبيله. غادي نسبقوا الطبيله ديال ال goûter على الغدا، لان بما يتجمعوا البنات وهذا قلنا احسن حاجة هي انا تسبق الطبيله ديال ال goûter على الغدا. المهم قولوا لي كي جاتكم طبيله، داك الشيء اقتصادي وفي نفس الوقت خرج منه طبيله زوينة، يعني ماشي شي حاجة اللي كثيرة وقدرت نخرج منها طبيله زوينة. بالنسبة لهادو البنات راني شريتهم هاد الباكيط، هادو كيجيو بنان كيعجبوني، خديتهم. هاد الكيكه حتى هي خديتها simple، غير درت لها هكذا شوية الشكلاط وزوقتها باش ما تبقاش هكا. هادي حتى هي شريتها، هادي شريتها. بالنسبة les verrines كيجيو بحال هكا، شي حاجة نبدلو منها ديما، حنا نبقاو مسمن حرشه بغرير بطبوطه فهمتي. بما ان كاين الغدا درت هادشي اللي غير خفيف هكا باش بنادم ما يشبعش، غير شوية ديال الحلاوة، وبقى عاد نحطوا الغدا ان شاء الله. هادو البنات كيجي فكرة ديالتهم زوينة، ها نتوما شوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجي هاد les tartes هادو. المهم هبطوا في التعاليق وقولوا لي كي جاتكم الطبيله ديال ال goûter. كنتمنى بطبيعة الحال انها تنال الاعجاب ديالكم، وما نزيدش نطول عليكم طول باش اكثر باش ما يجيكمش فيديو طويل. قسمت لكم فيديوهات باش ما يجيكمش داكشي ممل ويجيكم المختصر المفيد كيف كنقولوا. يلا بنات نحبس معاكم هنايا حتى الغدا، نتلاقاو ان شاء الله في الطبيله اولا في شكل النهائي ديال العراضه.